السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا اوتر اكزرسيس ديال لي زاسيد نوكلييك. دونك هذا هو ليكزرسيس 2. كنا ديجا غتلقاو في لاشين ليكزرسيس 3. دونك هاد ليكزرسيس 2 شنو كيقول لنا؟ تقدروا تكتبوا ليكزرسيس عندكم ومن بعد اون فا لي تريتي اونصومبل ان شاء الله. Donc écrire la formule de l'ATP en solution dans un milieu tamponné à pH 8 et justifier votre réponse. Donc la formule de l'ATP est دونك اول حاجه تعرفوها certaines notions sur l'ATP هو ادينوزين تري فوسفات. دونك l'adénosine يعني فيه une base azotée اللي هي l'adénine plus un sucre اللي هو le ribose et le triphosphate فيه 3 ديال لي زاسيد فوسفوريك. هاد لي زاسيد فوسفوريك هما اللي كيكونوا ريش اون انرجي، دونك اللي كيعطيونا لينيرجي باغ واحد لا كاسور، كيوقع لهم واحد ليدغوليز باش كتوقع واحد لا كاسور وكيرجعوا دي ادي بي بلس بي اي واحد لو فوسفورين اورغانيك باش كيعطيونا كيتليبيرا معاهم لينيرجي. دونك هادشي اللي كيوقع. دونك certaines notions ديال l'ATP se trouve à pH 6,8 et 7,4. دونك هذا هو لو بي اش اللي كتكون فيه و وعرفتوا لادينوزين تريفوسفات فيه لادينين بلس ريبوز بلس 3 ديال لي زازيد فوسفوريك، ولي باز بيرين اللي هما الاي جي كيكونوا عندهم دو نوايو، والبيريميدين كيكون هما السي والتي والاو لي غاسيل وكيكون عندهم اون سول نوايو. لا فورميل ديال لا تي بي كيفاش كيكون عندنا هذا الاول اللي هو لادينين، ومن بعد كيكون لاصق في واحد لو ريبوز، ها هو لو ريبوز على السيكل فيران، ومن بعد كيكون لاصق في هاد لي 3 زازيد فوسفوريك. ما تديوهاش في هاد الاش 2 حتى من بعد ونفهمكم كيفاش كيوقع لي دغوليز. قال لك ابي اش 8 كيفاش كيولي ابي اش 8؟ ها كيفاش كيولي. كيكون عندنا لاديني كيبقى كما كان، لو ريبوز كيبقى كما كان. هنا اللي غيوقع لنا غادي ابي اش 8 شنو غيوقع؟ نورمالمون عندنا او اش هنايا، هاد الاو اش غادي تمشي واحد الاش. علاش؟ وعطاونا في لي دوني باللي لي بي كا ا دو تو لي غروب فوسفوريك سون انفيريور ا 8. هذا هو الدوني اللي غادي نخدموا عليه. دونك بويسك les pKa de tous les groupements phosphates de l'ATP sont inférieurs à 8. L'ATP se comporte comme acide à pH 8 et libère ses H+. L'ATP est donc sous forme déprotonée chargée négativement. Donc هاد les H+ غادي يمشيو حيت هذا كي à pH 8 حيت les pKa ديالو صغر من pH égale à 8، donc غادي il se comporte comme acide. ودونك غادي اسيد كتعرفوا بلي هو ما كيكابتش كيليبيري لي زاش بليس. دونك اوليو او اش غادي تكون عندنا او اش مور. هذه هي لا كيسيون نيميرو 1. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 2، on déduire la concentration de la solution d'ATP sachant que le coefficient d'extinction molaire à 260 nanomètres et epsilon كدا كدا كدا. المهم غادي نشوفوها 15.4 في 10 على بويسونس 3. عندنا هاد ليكواسيون اللي هي معروفه بزاف ديال بيغلومبير اللي كنحسبوا منها لا كونسونطراسيون فونكسيون دو لا دي او. هي هادي دي او كتساوي لا كونسونطراسيون فوا ال، هذا هي لو ديامتر ديال داك لو كيف اللي كنديرو فيه سبيكترو فوتومتر وداك الشيء، دونك كيساوي 1 سنتيمتر. ايبسيلون هذا كوفيسيون ديكستانكسيون كيكون فيكس. بالنسبه للاندا 260 نانومتر، حيت هنا كتكون عندنا لابسوربسيون توتال ديال هاد لي زاسيد نوكلييك ديال سيرتو لا دي ان. دونك كتخرج سي هي دي او على ال في ايبسيلون هي 0.154 في 1 في 15.4 تعطينا 10 أس ناقص 5 مول باغ لتر. ولا بغينا نحولوها للميكرومول، الميكرومول نضربو في 10 أس 6، دونك كتبقى هي 10 ميكرومول باغ لتر اللي هي 10 ميكرو مولير. المولير هي مول باغ لتر. نمشيو لا كيسيون نيميرو 3. ها هي هنا 3. Indiquer la nature des différentes fonctions condensées présentes de son nucléotide et donner l'équation
correspondant à l'hydrolyse totale de ce composé en milieu acide. Donc l'hydrolyse ديال لا تي بي كيكون ملي كنديرو بي اش سوا كيكون بازيك بزاف ولا اسيد بزاف، تما كيوقع ليدروليز ديال هاد لا تي بي. هاد ليدروليز نرجعوا لهادي اللي قلت لكم هنا اش دوزو ليدروليز هنا. دونك كيفاش كيوقع؟ كتمشي واحد الاش دوزو هنايا في هادي كتقطع هنايا، دونك كتكون واحد لاكاسور هنا ما بين لادينين و لو غيبوز. هادي الاولى. الزوجه كتكون هنايا ما بين لو غيبوز و هاد لاسيد فوسفوريك الاول، دونك كتكون هنا موا اش دوزو ها الزوجه. الثالثه كتكون هنا ما بين لي زاسيد فوسفوريك هذا وهذا، دونك كيكونوا عندنا 4 اش دوزو هما اللي كيدخلوا في ليدروليز توتال ديال لا تي بي، وهنا باش كتليبيرا لينيرجي. دونك شنو يعطيونا الاول؟ دونك ملي توقع ديك لاكاسير غادي يبقى لنا لادينين هاد لا باز ازوتي ولو ريبوز بوحدو عاوتاني، و هاد لاسيد فوسفوريك غادي الاول زائد الثاني زائد الثالث. دونك ليدروليز لا تي بي عطانا لادينين بلس الريبوز بلس لاسيد فوسفوريك. هادو هما لي فونكسيون سوسيبتيبل داتر هيدروليزي. لا فونكسيون ان hémacytalique entre l'adénine et le ribose. شنو الثانية؟ ou la fonction entre les riboses et le ribose et l'acide phosphorique, ou les deux fonctions acide phosphorique entre les groupements phosphate. هادو هما اللي هضرنا عليهم. نمشيو لا كيسيون نيميرو 4. La question numéro 4, شنو كتقول؟ كتقول لك on remplace le ribose de l'ATP par le 2,3 des oxyriboses et on obtient le DDATP. Écrire la formule du DDATP et préciser son nom peut synthétiser un polynucléotide artificiel à l'aide d'une polymérase à partir de cette structure. شنو قال لك هنا؟ قال لك هذيك لا تي بي اللي عندك غادي ترجع 2,3 ديزوكسيريبوز. شنو كيعني؟ يعني غادي تمشي عند هذاك لو ريبوز اللي عندك هنا وتمشي لو كربون نيميرو 2 و 3 وغادي ترجعهم ديزوكسي، يعني غادي يمشي الاو غادي تحيد واحد الاو، دونك غيبقاو لنا غير لي اش، ما غاديش يبقى داك او اش اللي كان عندنا ليبر في الاول. دونك هذا هو هذه هي الحكمه من هذا الشيء. من بعد قال لك واش نقدروا نديرو نقدروا نسينثيتيزيو ان بولينيكليوتيد ارتيفيسيال à l'aide d'une polymérase à partir من هاد لا ستركتور. بوليميراز هو واحد لونزيم اللي كيليي لي نيكليوتيد، ولكن هنا في هاد الحاله ما نقدروش نديرو واحد البولينيكليوتيد جديد نلصقوه مع هاد لو ريبوز، ما نقدروش حيت هادي راه اللي ديجا اونغاجي، وهاد لو 3 بريم ولا لو 2 بريم هادو ما عندهمش ان او اش ليبر اللي غادي يدير واحد لا ليزون. دونك وشنو هو l'interprétation ديالها؟ on ne peut pas envisager une synthèse de nucléotides ou là un polynucléotide artificiel à partir de ce DDATP car on n'a pas de OH à l'extrémité 3' qui permet d'établir la liaison اللي قلت لكم. دونك هنا ما بقالناش ان OH اللي ليبر اللي غادي يدير لنا لا ليزون. هادشي اللي كاين. وبالنسبه لا كيسيون 5 سي كيسيون دو كور، راه كاينين تماك لي تكنيك ديتود دو لا دي ان، ولا عندكم شي سؤال ولا حطوه في لي كومونتير وان شاء الله جو في اساي نجاوب عليه. الله يوفق.